عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كاع راكم بخير، صحة جيدة يا ربي ان شاء الله. دينا الفيديو تاعنا من الدخلة تاع وهران، يفوت الكاميون الجامع تاع البركي هذا. هذاك اللي بدينا به الفيديو، هذاك ال grand tournant اللي غادي يحل ان شاء الله قريب. juste هنايا كاين restaurant شباب سموه مسيرده، هذا روعه، يدير الطواجن التقليديين بالطاجين تاع الطين ويطيبوا على الفحم. ال rond-point تاع الباهيه. هنا في الزيتون، الله، هنا petit lac. وطلب واحد الاخت قالت لنا صوروا لي تيريكو l'avenue سيد شحمي، انا رايحين. لطيفة ها هواك، هذا تاني ما شاء الله روعه روعه روعه، كلينا فيه شحال من خطره. والاسعار مناسبة. الزوج تاعي قال لك غادي ندخلو كاع سيد شحمي ندورو bien comme il faut. تيريكو شوفي داركم، الا شفتي داركم كتبيها لنا في التعليق. ورحبوا كاع بناس تيريكو، كاع داخل الوطن وخارج الوطن ان شاء الله اللي يكونوا يتفرجوا فينا. Tracé قدام وحنا غادي ندورو منه. شوفي نخرجوا في l'avenue سيد الشحمي مور ال feu rouge. والله وين يحبس هنا. سنة l'avenue سيد الشحمي. المرة دايرة الحايك حشمت باش نحكمها، كانت تشوف فيا. J'espère خرجت في الفيديو. هنايا تكمل الشارع سيد شحمي، رانا دايرين عند كازورا. يا عمي البوليسي تصور ماكش تخوني. ديلمونت دائما. شكرا لكم. احنا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. ولكم جامع هذا مسجد الهدى.